فتاعي معك سلام سلام شكريناتات كمي كأنيهم دحنديهم أنا أملاخ مسكن بتعمل صبالهم عبصهم قاعد تبوكتلو مالتيو لما عنتي كم ذات رئيوا نقرسي تخون أيدي حيزلكم متيلهم أنا حجي أنا زقبل حجي بليت عليه حدري ننقهو زقرصو معناتي زدار زلهم بناي مشهد عليه فرج حدري بزحل زبل عقرسيو يا كم تريو زلهم أبزي أوتسالني أورغانيك أوتسالن مالتيو زي أجانب بتقرؤوا على النبزي كم مجمرة زرع مخافروت علني بلوبرن أبلن علن لومي أبزخ معرا لني إذا معر كان أورغانيك نيرتايو بهم يتصحف زي بلو مالتيو سلازي كم زمعر نجار شياسي أوتس قال كل نجار في لايك يبسلنا نبلع نجار أورغانيك تخينو زتمرت مالتيو واو خبز حفل اللي يبلون سو أبزخ انت زعبي ناتنا انجريدنت خاني شياسيد علينا مالتي شياسيد ماشي مبزحتنا نفلطينا اللي حسب نشيك لكم طغينا بزعبا شياسيد فا هزيو كابتيوم هاي فايبر زلوميو هاي فايبر يو ناتنا دايجستيف كانت سرعتها محقق مقبنا بطعمي يوزي حق زينا مالتيو سلازي خدر اتقلون يكالا خلالنا ايو مالتيو سلازي كله مولود حاويسو مستي ناي أجا نسخة نخبرنا بتعمل صبعين عنا نتناتنا إيمونيتي كله نجار مالتيو عزينا يتعنايو فلاي حجاب جزيت صوم بعد شياسيد كنت كم بتعمل صبعين أنا حجنا أبنت كم إيدن أما أدي خط أحصتك إني لجاجس لازبل كم زي كم قال إزجبرني حج ما بزحتو إجزي تكمل الله أنا عبد ما قتي وعبد الجواب حنباشيتو بان قال خجبر كلهم مالتيو بعبي خا كم زريو زلهم سقط صحوي سيبلا ما تيسن لحد بج أو ما يطرحت عليه هنا خمسة جل عين سلزهم قرب زي فوت سبتوين زي فوت تخونكم بخمسة عينات غيركم أيدي أخوكم اللي أمالتيو تم تتقيمكم اللي تفوتوا تتقملوا تم تتقملوا هم زها خير تخونكم يا مالتيو سو كلا تريوا أبتعمل حزيتي فرق خبايا أجاجير لهم فرق خبايا أوتس مالتيو بدي حرو استريو زلهم كاني ناي أوتس درينكيو هنجي حد فرق خبايان قرقة كابتن أوتس درينكيو لله أنا كمز حفظ زبالة نجا كمز تايز بترير نجا عيفوتني لم زبالة إزفوتو بهمي حنتن إشتين جرا لامر نورمال تونكم كنت تعاق أن أي أجاز جبركم لها سبعة جبروا مالك ما تصوم تونكم كمز ناتي ناي أوتس درينكيو جبروا نورمال تصوم تزيكمكم كاني نورمال تصبح تقوم تقوليهم الشكل يوغورت توسخلو شو عبزخاني حنت ما كما عرالني كم كستايكم مع روز عطفتو تخونكم توسخلو تقوليهم أنا قل حنت ما كان يشتغير لهم يا بدي حرقو كابتناي فروتان خادس ولكم ما بزحجنا عاي فريش بلوبر لني دحر زي كوينو إذا أب دفريز دسان حمشالو نسولا خنقولو لنخلينا دولهم مع عينات فروتان تقول تقوليهم ما بزي أنا حجن إيش بلوبرن أبلن تجبري ترى اللي هم بعنات قبل تقولوا ترى اللي هم كم زولكم ناي دفريز فروتات الصحوا وسهل قبل تقولوا نعهم دس ولكم يا دعاب زعلهم ما تحدوا تزيد اللي هم كانوا قهم متر لكم بالعلة تقولوا تقوليهم قل كم زن قتسيهم صح تقولوا تخونكم والحد نجار كتقولوا زي تدلي تخونكم نوجهم مالتيو كفت عبيلكم تحت قرصوا تقوليهم أنا حجن صبحيتو صراحة سلازنا بركو عفتنا يقرصك زي ما تيها قرصها قبر قليل لك زي حابز وصل ريدة تتسأل حالي مالتي شو أخاف الجوز عبيلة راح يقرص نجي كم زي قرص حيسكم توفروا قلا نقو خاب فلاي كاب جزات وتصحونكم لا يقلبات راح تصرفوا قلا فلاي زي ما وداه جيم تصرفوا قلا زي قرصي بتعمل تتقوم لا ولا ميزان كنترول تقبريا كم نقول تسينا بان اللي خينا نبلع ويكال خل نجارات نبلع زي أتبلعنا بقى درجة قرصن مساحن بلوه كل عينة معزات اللوا كل نجار اللوا مالتي بيحلو كم دقيقة يروحوا سوس عبيلة كده نعبيلة عفرش كحد رأيه مالتي فبقينا نحاوسه متان كسايكون لنا حاوسلنا متان تمعرق لها فبقينا نحاوسنا كم زي حجة ما يمثل زلو تريقوا لهم صباح نقهو أو تيه مسوي تصحوا طريقهم حفظ بلا خوني كم زي جل عينات أتي شاسيد بتعمي كسايز وسد زي
ماي ستي أسوينا حاجة شاسيد قال مثلا نحل بلعنا إكسترا ماي كنسات لنا مالتي مهنياتو ماي ناي ممتات انت أشملوه زيد أبايا اللو مالتي يا شو عن صباحيتو كافرج مصوت أنا يا خاني نمجبا مالتي مبلع طرحة يا سيقول لهم حاجة هم يكوينو حفيز كوينو مالتي أنا قرب إكسترا سلزو قبر كل إكسترا أوت سلزو قبر كله قرب أني لهم سلزو لهم مالتي تدليهم كأني قرا حتى بيلكم لخا حفيز خون مالتي نقدر مزاجرنا علينا زحدرنا أوتس نبلعنا مالتي انتايسكا حجو أنا نعمل صراحة لهم ساعات لا تشعت له مالتي نقوه هو فرق له صراحة أنا كرسي أي ورسني يا عارك بني عندنا أي بالعليني مالتي سو ساعات ساعات 10 تقلهم كل إذا تأمي سو حجو هم تأجيرا أمونغو صراحة متى أبناء كرسي جزء كورسية مالتي مقبخ سر حيدونجي ما تقصخ جاب رايدونجي قالت هذا لتنا تراجع كافر جوت أبي لطرح ورساي تعمينا تعمعتي أنا قريت تعمي أحنتي ثالثة مالتي تهوي خن أنا تميت هاي تجبرني يا جايس وي تميت كتصدق فتعم معكم يمكن هيك يمكن زي تفلتوا فايح مفتون وياهم بفلاح جابوا زي تصوم سلزلو نكحون زانا تيجيكم تروحوا حتى زي كوينو ندحر نورمال تصوم تزيكم كات صابات تقبروا ليش كا يوغورت توسخلا مالتي نحط صمتكم كم زانا تينا اوتس درينك جيركم تقبرات خليهم كوكونات جيركم تقبرات خليهم تلاقيكم سلازهم دي أجيركم بلعيهم أنا فليتي على ملمع بليهم طول جيز لكن لملم زبالة نجري زفتو لحد كابز عد صعد زبالة دليهم كاني أو حتى بلو أوتس مالتي انت عينت اوتس درينكي تقام انا مالتي سونك اخذ تقوم ريكومند زغبركم حجن عملت بزي اخن جمر تخوينا زي اقلعت كسوتي وتدليهم مالت ندقهم كتبهم تدليهم زي ابو زحفات سلازي بلا بزح اي كبدومني مالتي كل غزي خنا مجزء خلنا ابزن بيبنا خنجزا لنا خنديفات الله زي حاله نطبخ حمشتك صاب حاله نطبخ خلتي مبزحتي افاتنا تا مالتي اورغانيك مخانو خنا رغاغص كنقدا لنا بايو ويكا اورغانيك مخانو مالتي ኣብ ግዜ ጾም ከዓ ቬጋ ኩሉ ግዜ ናይ ዚኦም ጾም ናይ ጾም እዩ ባይ ዘ ወይ ኦሬዲ ናይ ኦትስ ጥራሕ ስለ ዝኾነ ገለገለ ግን ሕዋስ ዘለዎ ቾኮሌት ዘለዎ ገለ ብፍላይ ናይ ዚኦም ዓይነት ክንገዛእ ከለና ቾኮሌት ዓይነት ሕዋስ ዘለዎ ኣብዚ ሕጂ ቫኒላ ይብላ ኣሎ ምሽ ናተይ ቫኒላ እዩ ካራሜል ኣሎ ቾኮሌት ኣሎ ከምታት ክንገዛእ ከለና ተጠንቀቕና ማለት እዩ እምበር እዚኦም ኖርማል ዝኾኑ ኦትስ ድሪንክ ኩሎም ቬጋን እዮም ማለት እዩ ስለዚ እዚ ኣነ ከመይ ይጥቀመሉ ከም ዘለኩም ወደይ ይሰትዮ እዩ بتعمل إيش ساتيو خماي درجة ساتيو طبعا نورمال أي ساتني بزح أفتمرت تراح يسات مالتي سلزي إزي أبي أمنتي تقوملوك عندن خمسين قرص خالف كله ويكمزي أب حاوي أبسيلخ بالكله بزجيري بسلو نتي أوتس مالتيو ويكأم سبسول كو بزجيري أتونو مالتي نقرص خلال آخرهم كم زعفر جحدي رزي كونكوس أبدس خبر خلهم مالتيو سلازي إذا نورمال دايركت نخنساتيو بتعمي تطبقي مالتيو إذا خاني كم زولكم بزح عينت تيست زلو لو ناتي حجي ناتي فاوريت حجي فانيلا مالتيو بزي تيستون كتجوزو أدخليهم نورمال بزي ولا حنت مقارات مالتيو عبزون لكم gluten free فات نايزة خاني سلستيو حجي إزي بعد فيه كابزي حفز مالتيو رديخمني إذا خامور نما أسيتكم مسكافة خنصوتي خلنا حجي بتعمل صبغي مقارات زلون تحدلينا مالتي እንደገና خاني كم زنور مال نايت كافة ناي حبشة طرح زي كونه ولا مسكافة ناي حبشة خطع معات ندي بوعي مالتيو جن كأ مور زي نخمي طبق مسيلكم كم زي آيس كوفي خنقبل كلنا شاي لاتة خنقبل كلنا بزح نجار مالتيو بتعمل خطع معاتيو تتقوم له بلوكم اللي إيش كوريناتات أبزدلهم عين سوبر ماركت أدس بلوكم الله أكل له فلاش وده زلهم أكل له بعلي كاب على كل بملؤ له أكاد بوتا زلهم أكبابهم رأيوه كترخبوا إخهم مالتيو سلزي نايلهم عن فيديو زي إنك أهنا نقولكم دليل ومالتيو بليز شكوريناتات إزي فيديو سابسكرايب إزي يوتيوب سابسكرايب قبروا إخهم
ላይክ ከዓ ግበርዎ ዝኾነ ሕቶ ወይ ገለ ተሃሊኩም ከዓ ኮመንት ፃሓፉ ማለት እዩ